هذا واحد من أكثر المشاريع complicated على الإطلاق يعني كان. مدينة الشيخ زايد هذه هي شكلها ال3D يعني. أبو ظبي هذه الخارطة اللي على اليسار، فقرروا بدهم يعملوا منطقة حكومية ينقلوا كل الدوائر الحكومية لهذه المنطقة اللي هنا. فهذا هو المشروع بالمجمل، مدينة الشيخ زايد يعني بتقدر تسموها تقريبا كأنها عاصمة جديدة راح تكون في المنطقة، في مجمع وهيئات حكومية، مناطق سكنية، مناطق تجارية، مولات، مناطق أعمال مركزية، منطقة رياضية، وسوق تراثي، ومسجد وطني. هذا اللي من المعلومات اللي أخذناها من الكلاينت. فعندي اسم البراند زايد سيتي. المنتج هو عبارة عن ديستنيشن، هو مكان سياحي خلينا نقول، واللوكيشن راح يكون في أبو ظبي في الإمارات. الجمهور المستهدف راح يكون المواطنين اللوكلز، السكان الريزيدنس، زائد السياح طبعا. ولماذا راح تكون ذا نيو كابيتال؟ ليش الناس بدها تكون هناك؟ في ناس راح تكون تشتغل هناك، في ناس راح تكون ساكنة هناك، في ناس تروح هناك من باب السياحة والرفاهية يعني. فهذه هي الخريطة السريعة اللي عملتها. فهلأ فور مي بدأت طبعا أحول شو اسمه الورد مابينج للصور إلى آخره. فشيء في عندي أنا من بداية المشروع يعني اسم المشروع مدينة زايد، ما في عنا تقريبا بذلك الوقت كان ولا براند هايلايت الشيخ زايد، ما كان فيه. فقلت أوكي أنا اللي بدي أركز عليه هي وان ستوري وقصة واحدة عن الشيخ زايد، بس كيف بدي أحول هذا الكونسبت؟ السؤال اللي بسأله لنفسي دائما لما بدي أشتغل براند مثل ما ذكرت بالسابق اللي هو what are we celebrating؟ فبإيش أنا بدي أحتفي بهذا البراند أو بهذا اللوجو أو بهذا الديزاين؟ من هو بطل القصة؟ فبهذه الحالة اللي هو الشيخ زايد عليه رحمة الله. فبدأت طبعا أنا بعرف إنجازاته يعني، بعرف عنه اللوت بحكم شغلي من زمان. فاللي بدي أركز عليه اللي هي الإنجاز الأبرز للشيخ زايد اللي هو وحد الإمارات، اللي هي الإمارات السبعة وحدهم تحت مظلة دولة الإمارات. هذا الإنجاز الأبرز يعني خلاف الإنجازات الأخرى على المستوى المحلي أو المستوى الإقليمي. فهذا اللي أنا بدي أركز عليه. فعندي رقم 7 وعندي اسم الشيخ زايد. فطبعا الفكرة اللي توصلت لها اللي هي كانت فكرة نظرية بالبداية، وبعدين أنا كيف بدي أخذ كل حرف من اسمه أحوله لعنصر وأستخدم هذه العناصر لصناعة البراند. وهذا فعليا اللي سويته، التجربة والخطأ بنسميها يعني. هي براسي بس لسه أنا ما بعرف إنها راح تشتغل ولا لا. so I have to try it. ففي عندي العنصر الثابت اللي راح أبني عليه كل شيء اللي هو الشكل السباعي اللي هو يمثل الإمارات السبعة بسبب إنجازه اللي هو توحيد الإمارات السبعة. هذا رقم 1. فأي شيء بدي أعمله بدي يكون مربوط بهذا الشيء. فأخذت كل حرف وحاولت أعمل منه شكل سباعي، نجمة سباعية بطريقة ما. ففعلا هذا اللي طلع معي. فقعدت أعمل ريفاين وتراي وكت وكذا سمبليفاي هذه الأشكال، فطلع معي الشكل النهائي للحروف بالطريقة هذه اللي هي مرسومة أصلا من اسم الشيخ زايد. طبعا قبل ما أسويها بالإنجليش سويتها بالعربي، بس العربي كان في عندي مشكلتين. المشكلة الأولى أن زايد بالعربي 4 حروف وأنا بدي رقم فردي يعني، بدي 3 5 7 something، زائد أشكال الحروف ما زبط معي. لذلك انطلقت للإنجليزي، هو it make more sense يكون بالعربي بس ما زبط so I have to try it بالإنجليش. فطلع معي الشكل النهائي للشعار أو المبدئي هذا اللي هو أخذت الأشكال هذه وعملت منهم المارك. هلا التشالنج وين كان؟ I need to create levels of the brand architecture أو البراند hierarchy. في عندي 2 levels بهذه المدينة. عندي الدوائر الرئيسية وتحت الدوائر الرئيسية في عندي دوائر فرعية. كنت بدي أعمل طريقة رياضية بحيث أن عندي 5 أشكال ثابتة اللي هي اسم الشيخ زايد بالإنجليزي، وكل مرة بدي أعمل معادلة بحيث أن الكلاينت يستطيع يطلع بسب براندز ليتر. فبالنسبة للوجو هو الأشكال ال5 مع بعض مجتمعة، هذا اللوجو المذر براند. ثم عندي الليفل 1 اللي هي الهايراكي رقم 2 تحت اللوجو، الدوائر الرئيسية شركة الكهرباء مثلا، البلدية، الحكومة إلى آخره. بدي أعملهم اللوجوز مالتهم من 3 أشكال من ال5
بشرط انه دائما وابدا ايش ما بدي اسوي يكون عندي الحرف اللي بالنص ثابت فيهم كلهم، اللي هو حرف الواي يكون ثابت فيهم كلهم. لازم هذا الحرف يكون او هذا الشيب تبع حرف الواي موجود باي لوجو، والحروف الاخرى تتغير مثل احتمالات اذا بتفكروا فيها. kind of عندي هذا ثابت هنا 0 0 1 1 1 1 0 0 0 1 1 وهكذا. يعني فعليا هي عمليه رياضيه. فطلع معي نتيجه like this. فكيف يطلع شكله النهائي؟ هيك يكون عندي هذه البراند الأم مدينة زايد، وفيها المناطق الرئيسية وفيها المناطق الفرعية. طبعا المناطق الفرعية إلى المرحلة هذه اللي احنا كنا نشتغل على المشروع هي أكثر من ذلك. طبعا هذيلا راح يزيدوا كل واحدة فيهم راح يكون إلها مناطق أخرى. فبالتالي الطريقة اللي أنا سويتها ممكن أكمل فيها وأطلع بكمية أكبر من الشعارات باستخدام العناصر الخمسة اللي هم أحرف اسم البراند الشيخ زايد. فهذا هو الشكل النهائي لهذه البراند. طبعا مثل ما ذكرت بالسابق إن لازم الشعار يشتغل معي سنجل كلر. هذا هو التحدي الثاني اللي طبعا لما شفتها هنا وطورته I like it amazing I love it. كيف بدي أعملها سنجل كلر؟ فبتصير عادة راح تواجهوا هذه المشكلة، يكون أنا عامل لوجو أكثر من كلر أو أوفرلاي أو أوفرلاب. كيف بحل هذه المشكلة؟ بدي أعمل الكت هذه اللي هي بيسكلي أزيد ستروك أو خط على كل شيب وبعدين أعملهم كت، فبطلع عندي بالطريقة هذه. هذا طبعا راح يكون له استخدامات خاصة ومحدودة ولكن لازم يكون موجود. خلينا نشوف الإلستريتور فايل كيف. هذه الطريقة اللي كنت قاعد بجرب فيهم وتراي ديفرنت ويز. طبعا انا دائما بشتغل الاسود وابيض، بس هذا البروجكت تحديدا لازم اشتغله الوان عشان اشوف الاوفرلابينج، الاشكال هذه كيف راح تشتغل مع بعض، ايش بدي اعمل كات، ايش بدي اعمل ديليت، ايش بدي اعدل. فلازم يكون في عندي كلرز بهذه المرحله عشان اقدر اشتغل على هذا البروجكت. طبعا بدايه خليني اتكلم عن الفونت سريعا لهذا المشروع. اخذت الخط الانجليزي وعملت منه الخط العربي، وهذا الشيء بعمله تقريبا كل مشروع. خليني أورجيكم like how it works. إذا ملاحظين هنا إيش أنا عامل، كاتب أحرف بالإنجليزي ما إلها معنى، بس هي مش إنجليزي، هي حرف الميم وحرف الدال مقلوب فعليا وحرف الياء والنون وحرف التاء المربوطة. نفس الشيء هنا حرف الزين اللي هو حرف الجي بالإنجليزي، وحرف الألف اللي لما أحذف هذه يعني راح يصير حرف ألف زايد، وحرف الياء والدال. فكل خط إنجليزي أستطيع أطلع منه كلمات بالعربي. هذه الطريقة اللي أنا معتمدها رسميا من زمان لما بدي يكون عندي بايلينجوال أو إيش يعني بايلينجوال، براند عربي إنجليزي يكون، بعمل الإنجليش ومن الإنجليش بعمل العربي. فبفكر إيش هو الحرف الإنجليزي اللي مقابل حرف الميم، حرف الدال، حرف العين إلى آخره. فبالتالي راح يطلع عندي خط كأنه كاستم، هو يعني kind of كاستم يعني. لما جيت اعمل الفيجوال ايدنتيتي تبع البراند، انا عندي اللوجو و everything this is cool yeah I love it amazing. هلا I need to create the visual identity. ايش السوبر جرافيك اللي بدي استخدمه يكون مكمل القصه. واحنا صغار كان في عندنا لعبه اللي هي الكلايدسكوب اللي هو this one I don't know اذا حدا فيكم شافها. هذه اللعبه الفكره منها بيكون فيها عناصر جوا وتتغير الباترن اللي جوا مع الضوء. خليني افهمكم how this work. تشوف على أرض الواقع شلون هاي الكلايدوسكوب. Here is a large metal kaleidoscope toy. You can see it's quite nice size. And of course it's like شايفين بيكون فيها جوا، في ناس بتحط ورق شجر، في ناس بتحط ورق زهور معينة أو أشياء whatever رز مثلا. وهلا بتشوف a how this classic work. toy with different mixed beads on the inside. So when you look through the hole, I'm pretty sure you can't close enough. It's fuzzy, but you can see how العدسة اللي فيها مثل الجوهرة بتكون فيها زوايا، كثير من الزوايا، فمع الضوء والأشكال اللي جوا ببين كأنه باترن. if you look here ايش قاعدة تشوف moving and هي، spinning the beads ولما with the تلف في light هذه make بتغير الباترن اللي جوا. different designs. وانا اشتغل على الفيجوال ايدنتيتي
I remember this. قلت oh my god, let me try to do this يعني try to make it work. السوبر جرافيك اللي سويتها اللي هي sub brands together من الكلايدوسكوب هذا التوي، حتى مش بس بالسوبر جرافيك، حتى بالايمجز نفسهم. يعني اذا بتشوفوا الفكره الصوره تتكرر. So this is the whole concept اللي I wanted to achieve يعني here kaleidoscope effect how it will work. طبعا على ارض الواقع لسه انا ما كنت متاكد لحد ما جبنا الكلايدوسكوب وجربته بالاوفيس and I love it. So سوينا باللونش they created it. كان في عندنا 2 versions اللي هي ال VIP version وفي ال public version. بس yeah, this was amazing project. I'm still surprised ان this did not win this award. بس يعني كان بالعشرة short listed بالعالم. طبعا انا بداية البروجكت ما كنت عارف ايش راح يطلع معي النتيجة النهائية. يعني ما كنت متصور انه راح يشتغل صراحة. بس I like الايديا الاوفرلابينج وكيف انه ممكن بعدين بالانيميشن كيف راح يستخدموه بالايفنت. قلت اوكي يمكن تشتغل هذه الفكره ويمكن لا. بس لما كلاينت شافها كان لايك واو. فهذا هو المشروع الثاني، يعني واحد من اكثر المشاريع المعقده اللي اشتغلت عليهم. انا عقدته يعني بطريقه معينه بس طلعت نتيجه تستحق.